السلام عليكم. بهذا الفيديو راح احكي لكم على المواصلات بايران، وراح اقول لكم اذا ايران راح اجاوب على هالسؤال اللي ايران مناسبة للعوائل ولا لا. قبل كل شيء اول راح نشوف الفلوس بايران شلونها. شوفوا لين الفلوس بايران تصعد وتنزل ومرتبطة بالدولار، فانتم اول شيء تأكدوا بان الدولار يصير يعادل ايش قد فلوس ايرانيه. حاليا بايران كل دولار، بهاي الساعه اللي قاعد اسجل لكم اياها، كل دولار يعادل 63 الف تومان. انتم تقدرون بدولار واحد تشتروا لكم بعض الاشياء، فايران تدرون بها، قلت لكم رخيصه. التصريف بايران، انتم لا تصرفون بالمطار، شيلوا فلوسكم وتعالوا وين؟ اذا تردون تصرفون بالمطار قليل صرفوا، خليها $100 اقل حتى. اكو بايران مكانات هوايه للتصريف، تشوفون واحد واقف بالشارع ويصرف لكم، والاسعار هم زينه. المواصلات بايران تتشكل من اقسام مختلفه: السيارات، الطيارات، والقطارات، فانتم تقدرون تستعملوهن بشكل عام. بالمدن الكبيرة عندكم باصات، حافلات بالمدن، هي داخل المدينة، مثل طهران، مثل مشهد، مثل أهواز، مثل إصفهان، مثل تبريز. هذني موجود بهن عادي. بس شنو؟ انتم تكون تشتروا لكم بطاقة، هاي البطاقة بكل مدينة تختلف وسعرها مو شي عادي، يجوز تقدرون تاخذوها باقل من $1. هاي الحافلات عندكم المترو، باكثر المدن الكبيره موجوده هاي المترو، قطارات تحت الارض. عندكم التاكسيات، وتقدرون تستعملون تطبيق واحد اسنب، واحد تابسي، تقدرون، هذا مشابه للاوبر وكريم، تقدرون تستعملوهن. بس شنو؟ لازم عندكم سيم كارت وتسجلون بذاك السيم كارت. اذا تردون تتنقلون من مدينه لمدينه، ايران هي واسعه، اول شيء انصحكم تستعملون الطيران. اذا مثلا تردون تروحون من بندر عباس، تطيرون وين؟ للعاصمه طهران، او من طهران تردون تروحون المشهد، فهاي المسافه طويله. اذا انتم مو من الناس اللي تحبون المسافات الطويله وما تحبون الباصات والقطارات، فانصحكم تاخذون تستعملون الطيران. الطيران هم اذا تردون تاخذون بطاقه، لازم تروحون للمكاتب وتاخذون بطاقه تحجزوها، والبطاقه بشكل عام ما تتجاوز $100، ما اتوقع تتجاوز، لان هي مسافاتها قصيره والسعر جدا رخيص. بس يمكن انتم كزوار راح شوي يختلف السعر وياكم. تقدرون تستعملون القطار اذا انتم عاجبكم وتحبون القطار. القطار هاي سكة الحديد بيها مكانات هوايه، تقدرون تروحون اي ستيشنات هوايه بيها. مثلا من بندر عباس تقدرون تروحون الطهران، من طهران تقدرون تروحون المشهد، من اهواز، او اذا انتم طابين من حدود شلمچه من المحمرة، تقدرون تاخذون من المحمرة او من الاهواز وتروحون حتى المشهد. بس لازم مرة تبدلون القطار اذا تردون تروحون المشهد. تقدرون تستعملون الباصات، باصات النوم بايران زينة، مناسبة، هم المقاعد زينة وهم الاسعار حلوة، وانتم تقدرون تروحون تاخذوهن رخيصة، برخص التراب حتى. عندكم المواصلات الغير، اذا انتم تردون تأجروا لكم سيارة ويا السايق، هم تقدرون تاخذون هاي السيارة، بس يريد لكم شوية تعامل، مثلا تروحوا لكم مكتب او تشوفوا لكم واحد. اذا طبيتوا من حدود عربية مثل المحمرة، فعادي تمشي اموركم، بس كافي تحجون عربي. واذا مثلا رحتوا
للمطار بأي مطار بإيران، مثل بندر عباس، مثل مشهد، مثل إصفهان، مثل طهران. فهناك اكو مكاتب، اكو كاونترات يأجروكم هم ويا سايق هم بلا سايق. فالمواصلات بإيران سهلة. وقلت لكم هاي البطاقة تحتاجوها بكل مدينة إذا تردون تتنقلون بحافلات داخل المدينة أو قطارات المترو داخل المدينة. بعض الأماكن التاكسيات هم تقبل هاي البطاقة، والبطاقة تروحون تاخذوها عادي. يعني من مثلا اذا طبيتوا للمترو اول ما تردون تفوتون، او اذا شفتوا محطة حافلات اكو يمها دكة صغيرونة تروحون وتاخذون منها البطاقة. اذا صار عندكم مشكلة او ما قدرتوا انتم تاخذون البطاقة فسألوا الناس، عليكم بالناس. الناس بإيران طيبين الى حد اقصى، يعني راح يساعدوكم، يعوف شغله وراح يجي وياكم حتى يمشي شغلتكم. التطبيقات للسفر بإيران اللي قلت لكم عنها اللي تشبه أوبر، سناب وتابسي، وبعض الأماكن هم بيها بعض غير مثل ماكسيم مثل هاي. بس ذني التطبيقين السناب والتابسي هذني معروفات وماشيات بكل المدن، يعني تقدرون تتنقلون بيهن من مدينة لمدينة. فسعر بسيط وانتم بس، وما يركبون اكثر من 3 اشخاص. يعني اذا انتم 3 اكثر ما يركب، الرابع راح يظل. بس اذا نفر واحد انتم ما راح يركب وياكم احد، فعادي اخذ لك هاي التابسي او السناب وامشي بيه وين ما يعجبك على الخريطة، وهذه وسهلة ماشية امورك. بالنسبة للغة بإيران، هي إيران متعددة اللغات، يعني يحجون فارسي، عربي، إنجليزي، بعضهم روسي حسب الحدود، تركي، فرنسي. يعني ما راح تظل باللغة، حتى لغة الجسد ماشية. وانتم لين الكلمات والحروف بإيران مشابهة للعربي، فما راح تضيعون ولا راح تظلون. ومثلا اذا جوعان هذه فوت لك اي مطعم، روح لك على اي شارع، واذا شفتوا لكم اكله بس اشروا عليها راح يقول لكم السعر. اكثر شيء مكتوب السعر. يعني الزين بإيران اللي البضاعة يبيعوها بسعر اللي مكتوب عليها، انتم تقدرون تشوفون عليها سعرين، سعر المصنع وسعر المستخدم. فانتم شوفوا مكتوب بالريال، نقصوا 0 وعادي ماشية الامور. هسه نوصل للسؤال الاساسي اللي هل ايران مناسبة للسفر ويا العائلة، كونا انتم شخصين او عندكم اطفال او مثلا مسافرين مع كبار السن؟ الجواب بشكل عام ايه، مناسبة. بس بالتفاصيل اذا تدرون اللي ليش مناسبة وشنو اللي مناسب راح اقول لكم. طبيعي اللي انتم اذا صممتوا تجون لايران ما راح ترحون القرى او ترحون المدن صغيرة وكذا. بس بشكل عام ايران بيها اشياء مختلفة على مود تونسون العائلة. مثلا ترحون باركات عادي موجود، تردون ترحون منتزه، تردون ترحون مثلا مدينة ألعاب موجودة. يعني ما تظلون اذا الاطفال حابين يلعبون طوبة اكو، تردون تاخذوهم مثلا عندهم مهارات يلعبون سكيت وكذا، اخذوهم وباسعار بسيطة، واكثر الاماكن هم ببلاش اذا عندهم سكيت.
بالنسبة للبنات هم مثل الولد، اذا صغار وكذا وهاي عمرهم 10 12 وجوه، اخذوهم خلي يلعبون. اكو مدينه العاب، اكو مكانات هيجي، خليهم بالباركات يلعبون جهال. اذا تردون تقعدون ويا العائله تفرشوا لكم بسطه وتقعدون، هي يعني شلون بيكنيك، قعدوا بالباركات براحه وبامان. تردون تروحون متحف على وسع ايران، يعني شنو تردون موجود من التاريخ، من الفن، من المجوهرات، من كل شيء عندهم متاحف بهالاشياء. تردون تروحون اكواريوم تشوفون اشياء بحريه مثل حيتان وقروش وما ادري سمك وكذا اكو. تردون تشوفون شنو مثلا، بالنسبه للاكل اكو مأكولات ايران وسيعه وكثيره. بس شنو، خلي شوي، اذا انتم حابين مشويات الف عافيه، تحبون مروقات وتمن ويعني رز وكذا مليون عافيه. اذا انتم نباتيين 100,000 عافيه وملايين العوافي، ما راح تواجهون اي مشكله. عندكم شويه يعني المصروف تردون ديرون بالكم. وهاي الاكل بشكل عام الكل شخص ما يتجاوز $10، يعني اكل تمام $10 راح تاكل لك اكله وتشبعك وتزود همه. يعني يجوز اذا انت مو مثلي اكال فيزود عندك نفرين تقدرون تاكلون $10. وانواع الاكلات موجوده، انواع المطاعم موجوده وبجوده عاليه. تحبون فواكه، فواكه عادي موجود ورخيص. بعد شقل لكم للعوائل، ايران بشكل عام مناسبه وفوق المناسب. تحب تحجز لك، يعني انتم مثلا عائله كبيره شويه تكلفكم الهوتيلات والهاي، فاجروا لكم بيت، شقه اجروا لكم عادي، انتم اشتروا وطبخوا. واصلا وصوا اكل، هو بتطبيق سناب تقدرون توصون. لا، طلعوا برا وصوا لكم اكل وجيبوا لي البيت عادي. ايران هي وناسه. هسه اذا انتم زوج استوكم متزوجين حابين تطلعون سفره رومانسيه كذا، يعني مالديفيه، هاي ايران راح تبهركم بالطبيعه. روحوا للشمال، روحوا للجنوب. تحبون تشوفون مكان هيك ثقافه وحضاره وناسه، روح على كيفك. راح انا اسوي لكم خطه، ايش رايكم اسوي لكم خطه للسفر؟ مثلا شهر عسل، يمتى ترحون، وين ترحون، اماكن مثلا هيك مساجد ومذهب وكذا عادي. سوي لكم خطه اذا انتم فلوجرز، اذا عاجبكم تصورون، اذا تحبون الطبيعه، تحبون هايكينج، تحبون جبال، تحبون البحر وكذا تغوصون. وهذه مثلا بعد تحبون ثلوج وتحبون البرد. ايش رايكم؟ كتبوا لي بالتعليقات، راح اسوي لكم خطه واقول لكم وين تروحون، ايش قد تظلون، شو تسوون الفعاليات والهاي اللي هناك بشكل عام. ما ادري اذا قدرت اجاوب هذا السؤال ولا لا. بس ارجع واقول لكم الفلوس بإيران تتغير. انتم تقدرون تجيبون دولارات وياكم. البطاقات هنا ما تشتغل،
ماستر كارد، فيزا كارد، سويفت وكذا وهاي، لا. اذا اردتوا مثلا واحد يودي لكم فلوس، نقصتوا يودي لكم، لازم تروحون تقدرون تروحون مكتب التصريف ويودون الذاك وذاك ينطيكم الفلوس. يصير فيها شوية نقاط راح أقول لكم بغير فيديو، بس بشكل عام الفلوس بإيران ما راح تخليكم، يعني أنتم $100 أو 100 يورو أسبوعين، إذا ما عندكم مصروف هواية أسبوعين تمشيك عادي، راح تعيشون بيها حلو. السكن رخيص، بس خلوا بالكم، طولوا ببالكم، راح اخلي لكم فيديو خصيصا للسكن، على الخصوص الهوستلات وايجار البيوت والكوتش سيرفينج المواصلات هم ما تظلون بيها، يعني عادي تمشي اموركم، بس اكثر شيء خلوا ببالكم اللي لين ما تعرفون اللغة يمكن تواجهون قليل صعوبات باللي تقولوا له وين اروح، بس اذا على الماب راح تمشي اموركم. بعد شنو؟ للعوائل هم خلوا بالكم مرتاح، شيل العائلة وتعال وتهنى بسفرة ايران، ويمكن تطلع ارخص من قعدتك بالبيت. هذا الفيديو هم مختصر كان، وان شاء الله عجبكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك ونشروا الفيديو، يمكن الناس تحتاج هيك شيء، وساعدوني بالقناة وسألوا سؤالاتكم حتى ادري بشنو تفكرون وشنو تحتاجون حتى اسوي لكم فيديوهات على اسئلتكم. واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، كل يوم عندنا فيديو. مع السلامة.